5000 جنيه انك تنزل الكوره دي كده لتحت خالص. بص اهي كده اهي، تنزل لتحت خالص ازاي؟ زي السكر في الشاي. ايوه يفضل لتحت بقى. تكسب ال 5000 جنيه دول. خليك سريع وبسرعه بعد اذنك. طب انا عارف ان هي طبق طبق كده. طبق جيب الطبق مالك بقى؟ انت عايزك تبقى تحت عايزها تبقى تحت. كده. خد طبق اهو. بس كده الفلوس كده انت هتعمل ايه بقى؟ خلاص فضيها. ماشي بس الفلوس بس كده. تفك الغطا دي في ايه؟ وبعدين بقى بس الفلوس كده هتتبل بس. عملت البلد انا باخدها فلوس. فلوس انت هتاخدها ايوه ماشي. ايه وبعدين ماشي. عامله انت مالك عامله معايا كده. كده الميه هتقع. جرب كده. جرب صح؟ جوه بس كده. تحت اهي. ايه؟ ايه يا عم انت ماسك ليه؟ اوعى كده. اهي. انت عايز الكوره تحت، انت الكوره تحت اهي. هو ايه؟ جميل ها؟ الدم اقسم بالله.